السلام عليكم، تحياتي لكم خاوتي خواتاتي في 69 ولاية. ما ننساش خاوتي وخواتاتي الجزائريين فالغربة. مرحبا بكم في قناة أحداث وحقائق. الحمد لله راني قريب نوصل 300 مشترك، إن شاء الله نوصلوا 1000 مشترك، إن شاء الله اليوم بإذن الله نوصلوا 1000 مشترك. اليوم نخرج شوية من الجزائر، نروحوا للجارة الغربية، المغرب الأقصى ولا كما يسموها المروك. قبل ما نشوفوا هذا الفيديو الكارثي اللي يهضروا على الإباحة في المروك ولا الأفلام الإباحية في المروك، أن نوجه رسالة لأشباه المؤثرين في المروك والصفحات المروكية أنهم يهضروا شوية على هذا الفيديو. علاش راهم مهتمين بالجزائر فقط، مهتمين بأي حاجة تصرى في الجزائر. تخيل معايا خويا الجزائري لو أنه هذا الفيديو خرج من الجزائر، درك تشوف ضجة إعلامية كبيرة في المغرب الأقصى. بما أنه الفيديو خرج من المروك، المؤثرين شاهد ما شافش حاجة، يعني كما يقولوا المصاروة شاهد ما شافش حاجة، يلعبوها ما على بالهمش. هيا ما نطولش عليكم خاوتي العزاز، like، اشتراك، partage، تعليق، ونشوفوا هذه الكارثة اللي صرات في المغرب الأقصى. كيديروا مع الافلام الاباحية ولاد الحرام. نعم. توصلنا بواحد الفيديوهات اباحية، صناعة الافلام الاباحية، صناعة الافلام الاباحية في المملكة المغربية. رضوان فروحي بوغطات وبقية أشباه المؤثرين في المروك، ماشي كل ما تحبوا تهضروا على المروك تقولوا المغرب، المملكة المغربية الشريفة. وين راح الشرف؟ رانا نشوفوا إنتاج الأفلام الإباحية والكارثة. درك تشوفوا واش من إنتاج. اسمع اسمع خويا مليح، اسمع. الرجال مع الرجال، الرجال مع الرجال، وهالفيديوهات عندنا ودرناها. كارثة، الرجال مع الرجال كارثة. راكم تسمعوا باش ما تقولوش صاحب القناة راهو يتهم في المراركة، هذا اللي راهو يهدر مروكي، أنا خاطيني. في قرص مدمج ووصلناها لرئاسة النيابة العامة لحد الان. يلا مشينا عندهم اليوم، ها انتم لا بغيتي كاع تقرب على سميتو والناس يسولوا على هذه الشكاية هذيك. وين راح هذاك اللي مسمي روحه أمير المؤمنين محمد السادس، ولا كما يحلو للعياشة تسميته أمير المؤمنين؟ وين راح؟ وين راح مخبي يشوف هذه الكارثة اللي صرات في بلاده؟ ولا الشعب تاعو يهتم بالجزائر فقط، والإعلام تاعو يهتم بالجزائر، وأي حاجة تصرى في الجزائر المروك ما تعنيهمش. الأم والابن ديالها، لأن الابن ديالها كان مشى عنده 17 عام خرج من الديوانه. حنا بغينا نعرفوا شكون هذا اللي يساعد هذا السيد، هذا الوليد خرجوا للديوانه داه للسواعده، كيديروا مع الافلام الاباحية ولاد الحرام. قلتها لكم شحال من مرة، المروك تباعت للخليجيين، باعها محمد السادس للخليجيين وباعها اللبعاصيص.